السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا اموركم بخير وعلى خير وصحه جيده. كي دايرين مع هاد البرودات ومع هاد قله الشتاء اللي كاينه؟ تنطلبوا من الله يا ربي ترحمنا بشي شتيوه. كما تشوفوا معايا البنات، فانا اليوم جيت بغيت نعطيكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بالنسبه للناس اللي تيمرضوا في هذا البرد بزاف. بحال بالنسبه للبرد ديال الكحبه، وبالنسبه لذاك الالتهاب اللي تيكون في القرجوطه، وبالنسبه للبروده. فبالنسبه لديك البروده اللي كاينه دروكا تاع ديك الكحبه اللي تجيك ديك الكحبه الناشفه، فانا عندي واحد الوصفه صراحه الله اللي هي خطيره وزوينه وجربتها ما مره ما جوج. صراحه الله مرضت واحد المرضى خايبه وصفوها لي الناس، قال لي ها كاين وها كاين، جربي هذه الوصفه. وصراحه الله انا تبعت الطريقه اللي قالوا لي الناس وجربت هذه الوصفه ولقيتها زوينه صراحه الله وتطلق من المره. اول مره جربتها، مره واحده جربتها فعلا فهي لاقت لي. فجربتها بالليل والصباح صبحت بخير الحمد لله ولله الحمد. فهي وصفه زوينه، وتنتمنى منكم تجربوا هذه الوصفه وتتبعوها من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الفائده تاعتها وتشوفوا الطريقه كيفاش باش الا بغيتو ديروها ان شاء الله يا ربي. بالنسبه لهاد الوصفه البنات فهي تنحتاجوا بصله كما تتشوفوا معايا. فها هي بصله، بصله تكون كبيره، المهم على حسب نتوما اش بغيتو. فانا ديك النهار كانوا عندي بصلاتي صغار، فانا درت 3 البصلات صغار، فهذه بصله كبيره. فبالنسبه لي تتبان لي هي بصله بركه وحده الا كانت في هذا القياس. وبالنسبه هنا تنحتاجوا البنات العسل الحور، اي عسل حور، يا تاع شي يقول ليه تاع العشوب، يا تاع الليمون. فانا هذا اللي عندي تاع الليمون، هذا العسل الحر تاع الليمون كما تتشوفوا معايا. ضروري ما يكون البنات العسل يكون حر، ما يكونش داك العسل العادي اللي تنشروه بديك 5 دراهم وداك الشيء، لا، هذاك تيكون تاع السكر ما فيه حتى شي فائده. المهم العسل ضروري يكون حر. فهو العسل تنحتاجو فيه معلقه صغيره، ماشي شي حاجه كثيره ولا. فبالنسبه للعسل معلقه صغيره اللي تنحتاجو فيه. كما تشوفوا معايا البنات هنا بصله، كما تشوفوا بصله تكون هاد الحمراء، ما تكونش ديك البصله اللي تتكون بيضاء، تكون هاد البصله هذه حمراء. فتنشدوا البنات البصله بحال هذا الشكل هكا، فتنقيوها من هاد الجلوف تاعها كما تشوفوا معايا، وتنشدوا حكاكه اللي هي تيكون حكاكه تكون تاع الراس تاعها صغير، وتنحكوها. تنحكو ديك البصله وتنجيبوا شي صفايه وتنصفيو داك الماء تاعها، حنا حاجتنا الماء تاع البصله ماشي البصله. الماء تاع البصله حيت هو الماء تاع البصله هو اللي مفيد. الماء تاع البصله كما تنقول لكم البنات راه مفيد، انتيبيوتيك تاع بالنسبه للذات. تنحتاجوا لهاد الماء تاع البصله تنديروه في كاس كما تشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه هكا. ها هو، فانا حكيت بصله بهذا القياس هذا وهذا، وصفيتها بالصفايه بهذا الشكل هذا كما تشوفوا معايا. صافي ملي تنشدو ديك البصله البنات تنحكوها وتنصفيوها، تنصفوها بالصفايه تيجي هكا الماء تاع البصله هذا كما تشوفوا معايا، راه الماء تاع البصله. تنحتاجوا البنات العسل كي قلت لكم انا، العسل هذا العسل هذا اللي عندي، فهاد العسل هذا تاع الليمون. تنحتاجوا معلقه فيه، بسم الله، بهذا القياس هذا هكا. تنخلطوها مزيان هذيك المعلقه العسل، تنحسوا به نتشاجم مع البصله مزيان مع داك الماء تاع البصله، تيكون طلق ما تيبقاش يلصق في المعلقه بحال هكا كيما تشوفوا معايا. خص هذاك العسل ينسجم مع داك الخليط تاع البصله تاع الماء البصله. هو البنات هاد اش يقول ليه، هاد الوصفه هذه فهي زوينه البنات، هي جربوها والله العظيم تطلق 100%. بالنسبه للبنات اللي مرض بالبرد بالرواح اللي تتكون فيهم داك بحال الالتهاب تاع القرجوطه والهاد تاعهم، تنخلطو مزيان كما تشوفوا هانتوما. العسل بدا تيذوب ما تيبقاش لاصق في المعلقه كما تشوفوا. بهذا الشكل هكا. فبالنسبه للبنات كما قلت لكم هنا فهاد الخليط دروكا تنشدوه
هو هذا الخليط كما تشوفوا معايا تيعود بهذه الطريقه هكا، تيعود بحال الماء تاع السيترون. فهذا الخليط هذا اللي قلت لكم البنات ما تنشربوه حتى تنبغيو نعسو. حين كي لا شربناه ضروري ما نشربوش الماء من ورا، حين كي لا شربتي الماء صافي بحال تعود ديك الخلطه ما تبقى دير لك حتى شي فائده. كما قلت لكم البنات تنقادوا هذا الخليط هذا حتى تنبغيو نعسو بلاصتنا، ندخلوا لبلاصتنا تنقادوا هذا الخليط صافي تنشربوه وتنتكاو والحمد لله ولله الحمد، في الصباح تنصبحوا بخير. فهاد الخلطه ديال البنات كما تشوفوا معايا فهي زوينه صراحه الله بالنسبه للناس اللي كي قلت لكم الالتهاب تاع القرجوطه، الالتهاب تاع اللهات، تتكون ديك ملي تكوني مروحه تتكون اللهات تاعك تتكون بحال تتحرقك. فهاد الوصفه هذه فهي زوينه البنات تطلق 100%. تنتمنى منكم البنات تجربوها وما ما تزهزوش عليها، فهي وصفه زوينه والله العظيم. الا جربتها انا 2 المرات، جربتها لي انا وجربتها للبنيه عندي حتى هي كانت مريضه بالبرد، وجربتها لها واخا هي قالت لك لا البصله واكو، ولكن شربتها وقالت لي صراحه لا ماما فهي زوينه. المفعول تاعها زوين. وبالنسبه كي قلت لكم فهي تتجربوها هذا باش تعرفوا القيمه تاعها. فهي البصله صراحه الله هي زينه، ولكن بالنسبه كي قلت لكم البنات العسل ضروري يكون العسل حر، ما يكونش العسل تاع السكر. السكر ما ليه حتى شي منفعه مع هذه الوصفه هذه، ضروري يكون العسل الحر. العسل الحر يا يكون تاع العشوب ولا يكون تاع هذا تاع الليمون. كي درت انا تاع الليمون انا متوفر ليا هنا تاع الليمون، هو اللي درت. ماشي يكون العسل هذاك تاع السكر، تاع السكر ما تكون فيه حتى شي فائده، بحال تشدي السكر وتتصاوبيه وصافي. المهم العسل الحر تكون الفائده تكون هذاك اصلا العسل الحر وتكون فيه منافع حتى هو. فتنتمنى منكم البنات تجربوا هاد الوصفه هذه، فهي وصفه زوينه صراحه الله هاد تعجبكم. وتنتمنى منكم ملي تجربوها تخليو لي كومونتير تاع كي جاتكم الوصفه. وكما تشوفوا معايا فانا ما بخلتش عليكم بالوصفه كي عبطه تطليق. فضروري انا اي حاجه تنبغي نديرها تنبغي نحطها تنجربها على راسي ولا على شي حد بحال هكا وليداتي ولا هكا، حتى تنعرف الوصفه بالله هي نافعه ومزيانه 100%. هذا باش نحط لكم ما تنوضش انا ونحط لكم الوصفه هكاك. هذا وهذا الشيء اللي تنبغي انا الحاجه تكون زعما وصفه مجربه باش نجي حتى انا رحمت الوالدين. فتنتمنى البنات هاد الوصفه تاع اليوم تعجبكم وتنول الرضا تاعكم. وما تنساونيش البنات اللي ما مشاركش معايا في القناه يشارك. وتنتمنى البنات ديروا لي اللايكات، اللايكات هما اللي تيطلعوا الفيديو تيكون الفيديو مقترح في اليوتيوب على الناس كلهم يشوفوه. فتنتمنى البنات ما تبخلوش عليا باللايكات، واللي ما مشاركش معايا في القناه يشارك وتتبعوا الفيديو من الاول